نسوي اللحم تاعي. درت des gâteaux البنات، ما صورتش الوصفة، بصح نهار اللي نعاودها معاكم ان شاء الله. البنات شوفوا الكاطو اللي درتو، هذا ماشي مشوك ها شيرات، هذا ماشي مشوك. شوفوا ها voilà ال gâteau اللي درته الشيرات، شوفوا كيجي طري، شوفوا كيجي داير لداخل، كم تشوفوا، شوفوا كيجي داير لداخل. من بعد ندير معاكم la recette، يجي طري طري هشيش ما نقول لكمش البنات. شوفوا فتت لكم شوية في الفيديو. البنات c'est un gâteau sec، بصح تحس بيه جينواز، اقسم بالله لا تحس بيه génoise، tellement طري وخفيف خفيف خفيف. كما تقول لي اختي هذا نعضوه بشواربي ما نعضوش بسناني، والله لا تعضيه بشواربك tellement خفيف.